حابة غني لكم شيء باللغة الآشورية. هديك السنة غنيت سرياني بالعلا والتفاعل كان رائع. وقتها حكيت إنه في بسوريا كتير لغات قديمة لسه بنحكي فيها، فاليوم حابة إنه غني لكم بالآشوري اللي هو كمان في كتير من أهلي بيحكوها، وكمان حابة بعدها يعني عملت لكم medley، هن غنيتين، رح غني لكم شيء باللهجة الجزراوية. هلا الجزراوي هو عربي، يعني هو من منطقة الجزيرة السورية، المنطقة اللي هي بين نهر دجلة ونهر الفرات، فهي لهجتي اللي بحكي فيها بالبيت. فكتير حابة أغني لكم غنية بهاي اللهجة، لأنه بالفعل يعني بحس هيك، حسيت إنه الغناء بالعلا هو عن جد تواصل ثقافي وحضاري، وكتير حابة إنه سمعكم هالأغنية اليوم. كمان طبعا تواصل روحاني بما إنه عم نغني بهالمكان الساحر. ف شكرا. الأغنية بتقول الآشوري طبعا: يوم وليلة بيوارة، يوم وليل عم بيمروا كبنشارة بنطارة، وأنا ناطر من الشباك. فالأغنية اللي بالجزراوي بتقول حلوة طلتكي ضلال، يعني حلوة طلتك ضلال يعني حبيبي أو قلبي. فهي بالغنية الآشوري ناطرة يطل، ناطرة إنه تطل حبيبته، وبالغنية الجزراوي بتطل. فيلا نحن نغني. شو ريان؟ إن شاء الله نضل نطل على بعضنا هيك نحن والأحبة. يلا إن شاء الله تحبوها يا رب. Thank you.